السلام عليكم اسويتمات منيح ان شاء الله غريقه كنين مليح نهارا اكيش نتشارك الشرطه مكسيكان سالاد مكسيكان اي مسقان ديال زيدي قراني كونفليكس بولي كيف سي يتز سبحان الطاس يشنا يهون يدفانتي ديك دي الطريقه النص تمنيح ان شاء الله داكم يعجب غاري لي بات مقارون شويه روستي موكمان غاير خيار تفنجات الخيار على حسب من غاشنت غارين جبيث يوزغن ميتاز دامين سوا هواني غتاوين تدت كنت تسموتني تم جبيت تشمراتش غاري تفنجات طوماطيش غاري تفنجات فرفر دزكوا يقص فرفر زيزا يقص الشرط ونبدو تستصبحان تفنجات بصصقان جبصر تفنجات ندرا موكمان ندير قدو حتى تزدامين تفنجات شنطون مرة كنت مسقان جبيث يوزغن تشمرات كنت تفنجات جبيث يوزغن تشمرات جوات السمخ شاقبر تين واحد جاي غاري جبيث تبع تزقوخت دي قدو حت ثم صافي كيخت تني كيخ ما مرة كنت جبيث تشمرات شني تزقوختني تبع شنت خضرون تكورشي تسبحان تشرضا مكسيك صافي كيخ تفنجات طوماطيش كيخ تفنجات مسقان جبصر تفنجات جبيث ثم تفنجات شخيا تاس دي الصباح تاس صباح تشرضا مكسيك تمني دي تسنت من زادي تقدو حيني قناص الشرضا مكسيك لا سالاد مكسيكان تفنجات مسقان ندرا تفنجات فرفر لازكوا يقصدا مزيان فرفر لذيذه مرة غاش نتيج الكولور نتيج الكولور وهاد تشنا الكولور نميني خضر خلي بات نيخ مقارون على حسب مقاروني غاشنت ما لي بات على حسب ما نتاي غاشنت غاري كيخني امين تست الصباح توست صبحانت توست شنايا الطاست مني ان شاء الله يتماس ويتما هذاكم يعجب اغاس كيختا فنجات شنطون مرة غاش نتبوطون غاش نتدماثو يا زيد كنت تدماثو يا زيد ما غيني مليح يقرنت قلتي كي تصبحوا راه تني مينش نهارا ثاوينون خصاص اختك الشرطه مكسيكان وخذا سكخ باش سقان لاصوص باش سقان لاصوص الناس هاك خنيت جايين لا موطارد سبحان الطاس هذه الشرطه شويه نجي مريح على حسب الطاس مسقان لاصوص هذيك تجن تحنيك الشرطه مكسيك هاك شويه نشخج واش قيختني فينيغرات عادي وصافي شويه نرخد شويه نشتشمرت على حسب شحال غاش نت انا شحال غاش نت الشرطه ما يطس ما دوس نشقي خربين الشرطه ادخلت مليح كيخ لا موطار كيخ الزج تلقى غاري السكر ني قهوي مش سقان كاسوناد السكر لا مش سقان السمازي اختي وين شويه نشحروها بعرشان شويه نشخدش شويه وين ثاني خضر الشرطه سقان سيبولات ذي السيبولات ذي سقاني وني ذي كلشي تفاصيل ذي كلشي خضر الشرطه ذي بصر يوزغ ذي 16 حوايج تو اختي تزيني دال تزياتين تسنتي دا مني وقاماني تقات السيبولات وهذا سكوس لا السيبولات راني غدا شويه السيبولات صافي خلطت مليح صافي روخا اخاص فارغ خلاص وسني مره تست الصباح سويت ما ونبدو نادم زيت بالدار شويه نهار ني غاسيت كخي نعسى كيش انت تشاركي خو صافي الشرطه مكسيكان قاعت السنين قاعت كنت ولا كتاني كوري جنمي كيسيس خلاط كوري جنم مشي سيتي نشوف شي غاش ندير فكرينو دساس غاش تدير الفكرينو ما مشي تسكي خو صافي هانشي تعجب هي الشيخ فكره زيوزان ناني ترنش تعجب هي من مديت بالدار كوريج مينيتك كونها من غانيك انت بدال لاصوص انت بدال حوايج مام لاصوص فينيغرات دي 16 لي صوص فينيغرات كوريج ما مشى سيتي لاصوص نص فينيغرات لوخا قاسيت ما خاو ختامين قاعه تشختا تح كسقت ما يزيد على حساب مش غاش نت الى على حسب شحال كنت نشك صغت 3 تدمارين نو يزيد قسخنت تمزيانين جعاد كلاص جعاد دسنت لا كلاص من تقص باش يدسنت من تزادين
صوت قدتي ما صمتي مزيانين يختي قرانين كنيتيك السنن غاري ثيم تجارين غاز خطرتين متجارين غاز خطرتين متجارين على حسب ثيم تجارين على حسب شحال نتدمات نويا زيد ناس نهار ادك مش سقان بولي KFC كاع شويه المرح على حسب الذوق شويه الكركم على حسب لي زيبيسي غاشنت شويه نشحره ابارشان يتزدي الصباح شويه نواد مسكاد ناخد جوز الطيب ناخد تزدي الصباح وكازير تزدي الصبحان دسك شويه بيمو د كاين الفلفل يقاس تزدمين يوزغ يحري يقاس مي تسقن البولي KFC انت يقص متري تنتوار انت الدجاج انت يقص قموم شويه تخمي يقص ما جوي قصاطاس مي توار تقص على حسب حنجان ويقشه حنجانات الشن صافي خلطت مليح اتفريش تجفت نتي الشاث نيخ 2 نيخ 3 على حساب ماناش انت على حساب ما تعجب باش نيخ لا تزدي الشاطه سبحان الله الطاس وقد تتونت واذا تتونت بو هي الشاط ويا زيد KFC حيت ونيتي يتشجج الماء دقيق مي تدي KFC كوم شنو اخذ شن KFC الطاس حلالي جن KFC وها غنخدم يبكوج صافي وانا غصات خديت دات حسن زكوني يطحن الشتيباره ونيت والسن من دايس ما حلال ورا تجيبو حلال خاطر ندايس حلال مي السن ممش ونعقبنا بديت دات نص احسن صافي ربس خاصتي الشاثني حيت بنادم ديك حاجه نص ديت دات تست بروبر تست الصباح تست الصفا اسخلط خيك تنجارينين مره سويت ما كوري جنب باش تقي الطريقه جانيني دي السكان دي فارينه ثم زواجن كختامين تقي السكر دي متجارين السكر دي كونفليكس سكر دي كونفليكس صافي كونفليكس ربزخ شويه موط فختاش يحني كونفليكس الكونفليكس وداس بالسكر حيت وني دي جا السكر الديسير نيخ تلقوش فاي واخا مانيتو داس بالسكر قاع ودي الشا صافي وني غير بسخ طازخ سوفوس وامرا ما حاي حيت مرا السكر دي ميكسور هذا يتارث الفارينه غتفو هذا يتصنفي ما صامني رسقن ويازيت توارد صافي تقيمه خامين ربز سوفوس تاع ربز باش هذا يربز مره تاني تفختي مقانين عاد تاع الزيخ سوفوس صافي غتفختي ماسا منو يازير من احسن هذا استقنت ماغيني انت يازير نجج نتا مين دير قوه 2 3 ساعتين هذه حتى حدا سامين ماشي تزدي الصباح مرات تقنت راه مدي السوج نتا الصباح نيخا توارنت شويه ساعتين قبل صافي تكسر يازيرينا مين دايستي مجانين دايس رقوه من طاب دي كونفليكس ناتور او دي كونفليكس بريس كوا تاريخ خسامين غير شت حمايه الطاس خصها حمايه الطاس شت من بعد نقص صافي اي غير ماميطان بطاطا قراني دي نقد جي خبطي قراني شي حاجه يا مام يوم جشتي تعرمي هما باش ودا طعمي شتا داي فسي زي السنه نقص باش هاديو يخصو سجنت بوجاد الطاس باش هاديو حيت مرة نكوش سجاده الطاس هادي حق صافي نقص غاس قات ولا نمشي كاع كونفليكس نقي مسا مني مي قايستي متجارين مي متجارين يتغيما دايس كي خطات بسينت كي خديتي جن الشيغاض باش زشتني اتقطع دي خرشي غضين غاس تكسر ادخزان يوتيوب تفنت كوريجين مش تلقى لي غوسيت تفنت الطاس لي غوسيت كي بسقنو يا زيد KFC نخبو لي KFC عاود الشرطه مكسيكان كوريجين من دسيت عاود كوريجين ممش نهار نشقى شارك غدي كيش انت الشرطه ينو يسوج تخي حنجان خاد مديتها ومن سير فسوس شرطه فسوس ويا زيدين KFC ويشتي بوزشت ويشتي نطاط دي زشتي جامين دي زشت مي ويك سي بوزشت قاقاقا قاد كروستيون تكرو روش تا سبحان الطاس هذاش نتعجب سويثمات مني ان شاء الله هذاش نتعجب ما يعجبش نتون تشجج نتاي جيم جنتاي كومونتير بارطاجي نت باش تسقان فيديوهاتينو الاصدقاء نتا سويث ما مرات خصن تيث ما سويث ما مرات خصم عافاكم
يا بوني ما عمد مخل جارس سابوني سوا ديت نقيت نهز وقتني باش من مسا صدعكم دي تافيشي عافاكم يا يثما سويثما. تمني راكم نهانو مزا سبحان ان شاء الله. تمني غاداكم يعجب من كيخ مرحبا بكم غوسة الريفيه صفقة وجدخ اي غاري لاصوص لاصوص على حسب لاصوص تازون تاك شنت كوريجين حديت كاتشوب مايونيز لاصوص كوكتيل سخلطت كاتشوب عاودك مايونيز نشوى قمانيت سي لاصوص لاصوص طاي يقص شويه تعجب هي جات وينتي دغاني دال صغيرتين لاصوص طاي دي سيج دي سنين ماركه دي سيج الماركه بيكون يقص شويه دي سيج الماركه ويقشا وقمانيت الماركه يقص شويه دروست يتزدي قويا زادني يتزدي كيسا سبحان الطاس شرا نخاقت صافيكم رختا سويت ما اتمني ان شاء الله هذاكم يعجب لي غوسات داكم تسروسيخ تمني خاكم داس خفسوسخ خاكم تسخبوا قرن فيديوهاتينو مرا وداكم عجب نجمي كومونتير مرا عجبكم ناو مجمي عاود كومونتير اللي عجبناكم تمني ان شاء الله هذاكم يعجب على هذاكم مني خا فيديو نونيت جديد ان شاء الله فيديو نونيت اديت سنيث ما سويثما سلامه.